هل تريد الربح من فيديوهات بيليبيلي في عام 2026؟ قبل أن تبدأ، هناك نقطة مهمة جدا يجب أن تعرفها. الكثير من الناس يخلطون بين مستوى الحساب وبين شروط تحقيق الدخل. دعني أوضح لك الأمر من خلال حسابي. كما ترون في الصورة، حسابي حالياً في المستوى الثاني، ولدي متابع واحد فقط. وتظهر أمامي عبارة أنني أحتاج إلى 99 متابعاً إضافياً للوصول إلى 100 متابع وفتح مزايا جديدة لصانع المحتوى. وعند الوصول إلى مستويات أعلى، تظهر مزايا إضافية مثل تحليلات صانع المحتوى والرفع التعاوني والمحتوى الأصلي ومزايا مرتبطة بعدد المتابعين. لكن انتبه، الوصول إلى مستوى معين أو الحصول على 100 متابع لا يعني تلقائياً أنك بدأت في تحقيق الأرباح. تحقيق الدخل من الفيديوهات مرتبط ببرنامج Creator Incentive الخاص بصناع المحتوى. وبحسب القواعد الرسمية المنشورة من بيليبيلي، يجب أن يصل صانع المحتوى في الفيديو إلى 55 نقطة على الأقل في قوة الإبداع أو التأثير، مع الحفاظ على درجة ائتمان لا تقل عن 80 نقطة حتى يتمكن من التقدم للبرنامج. وبمجرد قبولك في البرنامج، يمكن أن تحصل الفيديوهات الأصلية المؤهلة على دخل يتم احتسابه وفق عدة عوامل، وليس فقط عدد المشاهدات. بيليبيلي توضح أن قيمة المحتوى وشهبية الفيديو وتفاعل الجمهور ومدى تخصص المحتوى كلها عوامل تدخل في حساب الحوافز. وهناك أيضاً طريقة أخرى لتحقيق الدخل من خلال برنامج تقاسم عوائد الإعلانات. لكن هذا البرنامج يتطلب أولاً الانضمام إلى برنامج حوافز الإبداع، بالإضافة إلى نشر فيديو أصلي واحد على الأقل خلال آخر